إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وإمامنا محمد بن عبد الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كبرات أحوات كبرات أحد إن شاء الله بسلام كأنكم كتكونوا يعني نايبزوح تسفان عدلن ربنا وندالمنا غنينا مالتي كموخ الحمد لله بفضله ومنه وكرمه أبز سعد زي حابرنا أبز خوفلنا ذكر الله تعالى كنقبر حابرنا ربد وفقنا هذا فضل الله يؤتيه من يشاء كندي سبات يوم أبز سعد زيئة كندي دك سبات يوم أبز سعد زيئة يشركون بالله ويقولون ثالث ثلاثة ويحتفلون به أبزا ساعات زيئة أبزا أوان زيئة درونا كريسماس تباهيلو كندي هزبي أم ربي سلسة سلاسة دولو دلو كندي هزبي أم نربي والدو دولو دلو الحمد لله الذي عافانا ربي خبزد لحننا الحمد لله شكر يدي أبزو خوفلنا حدا يخاقوي تفتار خنبلو بزي دحالة فسمون دجمرنا يوم ذا سورة زي عجيبة دخنت عباي سورة تحسطها كل قرآن كعبي تحسطه لكن كتستمع كاللخا كل جزي حدا نقد سحبك ذا سورة زي شيمان تقلنا دحالة فسمون سورة الإنسان إتاشيما ناي دك سبات ود سب نعاخي ربي الزاربان نخلها الزاربان سورة الإنسان دحالة فسمون سلسة يا وسيدنا الحمد لله فضل الله يؤتيه من يشاء لهم معلتي كاب قصري 4 أب سورة الإنسان جميرنا كساع قصري 10 تبيلنا خنوصد إن شاء الله ربه وفقنا دحالة فسمون ابن عدنا برنا درسي هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا الإنسان أبونا آدم عليه السلام نعو كاب زيد النبري أب حمد أب كيكا غيرو رب فتيرو ذكر دينوبورو نحنا دما قدم مولادنا قدم بزا عالم زي مصناون ذكري نبر تحريو ربي عبدينا بركم نابخم آدم فتيريو ناديخم هو فتيريا قاب زي نبر كابوخا ولدو اندا مصدما اسخاتكم انصيكم فتفلطوا لدلو خميجيكم مصيخم إنا خلقنا الإنسان من نطفة أبزا ماي تمز كاب سبعين كاب سبعيتن كاب أحواويسي نود سفتيري
من الله السرح زخسر حدا خير إلا الله جل جلاله. ساعة جسر أي ما يمسك سبيتي ما يتمسك لكن فترة نقول له قال له يلا الله خالق كل شيء. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه نفتنا مرمرا فجعلناه سميعا بصيرا. لسمع دري إجرنا يوم ذكر التخذكر الخلو كالك كاب أكلت كخندي نقر فتيرك دحري أونكم جيرو طرح فتير الناس غايبا لم فتارق ويتجل جلاله انتهي ده إن هديناه السبيل مقد قنعا مقد حماغا حبيرنا يوم كابت حماغ رحق نبت قنع مقد خدلنا يوم نبت توحيد الله جل جلاله والإيمان بالرسل والملائكة والكتب كلها كم تأمن قبر بوقت كيد جنة تأطولنا. إذن الشرك قد فوق سلسة سلاسة يخون ولا انسساتات دملخ يخونوا ولا أومات ولا حتقاوينتي ولا أمان دمالك أرحاق. اندحر أو أي فالين أو ختيلك مسير ويمجر الشاه تخون اللوبوتاكو جهنمي قليل. إنا هديناه السبيل إما شاكر تمقدو قنوع حازي نا أنبياء تختله إتي إيمان تختله شاكر صوى إتي كل آيات الله دسمعن درعينك دحر حقود دربه نتم أنبياء زخ حاده دساغي نتم مؤمنين دساغ دلوخي إما كفورا كابتم كفاري زيادة حلفة صمون يعني إيرا كساحج حجي لهم معالتين أتوان آيات قلت الأربعة كساح حسا تغلت بلنا اللوا قدمنا مرأي حجي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. أربعة ساعة سلطة في آيات بزعبان كن الزارب حجي كن جمر كلنا بزح قالات دين فلطو أب أنك متسخلو لكن أب كند قال دحراي مليسكا أبتي شرح نأتو ديركتي أبتي حرف الشاو معنا نأتو دحراي تفصيل ويكاني تنتاني خنبصح منتي الله تعالى يبلال له أبزن دحلف آيات انت الدليل له مالو نظم كفار نظم دخحدو مقدي
أرئيوهم أنبياء سديد اللهم دعات كسع مجرش عالم اللو ناب مقد رب تملسو ندابرو زخلو هبوهم كله نزم كفار زيهم انتهى الدليل لهم اللهم بيلهم دا أبيو سلاسل سنسلتات بعد السحابو بعد السرو كاب كسادهم جميرة إيدهم مسأة أسيرة أبتخسادهم كاوخا مسحابي سنسلة اللهم ثم ملائكة سحبوه نبي أنت ربي إلى نار جهنم حامية أم نار جهنم نمنتاي بتي إيدهم لسرحوه بتي نخفروه مخنيات دحريقو نايزم كفار بحصر دبالي انتهى الدليل لهم قالوا بتخفري بتي كفر تقبروه بزعبة ناي مؤمنين كأخجارك كزارب جمير ربي جل جلاله انتهى الدليل لهم إتهم مؤمنين طائعين دنبرو نربي دئزازو دنبرو مؤززات دخونو أبرار دنبرو برد نيسراح كل عينات يشربون يساتيو انتهى مكساتيو من كأسين كب مستي كوبايا السخاني كافور تبهالي عين فلفالي مسأة تحواوسي طعمن كنان زحلن دلو زيل كديف زي كافور تبهيل صوح أبز الدنيا كافور اندحر الله خوين مستكافور ما أخيرا انت إذا الرخوبة لنا ترح شمي عنب ويزبيب اللو بزي أخيرا ون عنب اللو لكن شتانا بجك أبشم تلي كوينن أب طعمي الراخبة أب مغارتها الراخبة أب عيني كتريو به دبل أي الراخب راح من تايدا مزاشم زيا إذا عين زيا ربي كافور تفلفل كابقى يرويو اتم عباد الله زنبور بز الدنيا زي بقى ستيو كابقى ستيو كم أخاء كم دلايهم جيرم كا يحزوا وانا تتفلفل تدي اليوم ملعلي صغلوا تدي اليوم تحت يوردوا عبد الجلي ولد حريهم تسعبهم تخطلون عبد الدنيا زي فالفالي نجر اندحرال ليو عيلا اسخا أخذ خدهم برسوي متسعكاني أبني أخيرا كن تعيلا يونا وخد نابد ذيلا خيو بوتا كوف كتبلو ناو خير مسخا دحري أخا ربي إذن مؤمنين زيا إذن عمازي هبوهم دلون من تايو انتا يسلد قبوريو ربي قليسو كابت سرحناتهم دقالسو إذن أبرار دخونو إلوهم ربي يوفون بالنذر أبز الدنيا زي باتي مبصعة قالهم دعاتوه باتي نذر دعاتوه أخبرهم يحلوه ونيرهم السطر حكي كون دما ويخافون يوم القيامة كاب يوم القيامة خاي فرهون يرو اتي سعبين دلو الشر دلو أمخا أني ناب كل دعاب للي كاو غافر إذن يوفون بالنذر اتنذرناتهم أب قبري وعلوه كاب يوم القيامة سببان شك إنك أي فرهو تراح السخي يكون خا ويطعمون الطعام نتي تأميد اللخبدي يبلعوا ولاقوا ندافتوا وخلوا تبلعي ننفسه من دادلي تخلى ندابها قد تخلى نعوهم يد اليوم كله نتهم دخاتات نتهم طعم يمدلوا يبو كابتم دبوهم كا مساكين ديبو اللهم قبي أيتام يتيم مالت أبو أدمو تقول عاخل له مالتي وأسير اتم تأسيرهم دلو تحبيسهم دلو نعوهم كأني نقبي يبوه
انتاي ندابولو بوم إنما نطعمكم لوجه الله نحنا كنا بلعكم نستيكم دلناكو رضا نايربي دلينا ثواب نايربي دلينا ما انت ربي خرضي لنا ما انت ربي عسبنا خدنا نعو إلنا إنا نبلعكم نستيكم دلنا أتم مساكين أتم أيتام أتم أسرات لا نطلب منكم مكافأة على ذلك نحنا كاباكم حنت نقر نتصبيو نقر يلن تملسكم قالخ تقبروا لنا ويبقالكم كتمسقوننا عين دليننا انتاي دا ألا ندلي ناب ربي كنملس كلنا يوم القيامة كابتنا أهوالنا يوم القيامة عظيم دلو كابتن صلبا دلو كابتن چنك دلونا يوم القيامة رب قد حننا ورب دماني إذا نقر زاد حنولهم كم زابزا صور ديها حجي تنتنا بلنا هنقل اسكالنا خمس أنايو كابت معالتتي أدحينوهم ربي تراح السوخي أكل دماني مدحن أبقى تصمكا ولا هلاكم دبلو تصبغات غيروا أب لبهم كأخم دحقوسو غيروا إذا خل الزخاء نمنتا رب عصبه بوهم بتبز الدنيا خلو صبر دغبروا أبتئزازنا يرب نخفض صمو صبر يدليو حدا سب ود سب كابت معسيانا يربنا حق حق صبر يدليو حدا سب ود سب إذا أقدار الله نايزا عالم كمس خلو دما صبر يدليكا سلازي زيهم كأبز الدنيا زي كله عينة صبر سلاد فصمو وجزاهم ربهم بصبرهم جنة وحرير جنة وحرير كأ كداونتم غير الله إذا حفشة وتحزتو عايزن شمونت آيازيان دذكر معين خوم كل ويت شحت آيا حجي نعوز كنقطو أبتي تفاصيل وي أبتي مسفاح متنتان نوعو نرئي الله تعالى جل جلاله أبزنا يلوم معة تحزتنا أب آية قطر 4 انتايلو جميرو إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا نزوم كفار الدالي اللوم اللخو 3 نقري له ربي سلاسل سنسلت مالتي بحاسين كبحوي تغاصلي وأغلال كأني أبز خسار كاتو أسرور له إذ كاخا نمسو خمس جيرو دي السر كأدالي اللوم الله وسعير جهنم كأتك أسأل كما تنلعلي إذا حجي مستدى حلفة صمون دهدنا يو انتا إذا الرخبو دبل حتو كحاتة اندحركي إلو رب سب انتا يبل رب الزكير لنا عبد حلفة صمون دك سبات كابدين وبرو كم دفات أرم ربي مجد حبيروهم السم كأب كلتا دنبتا مغيلهم شاكر آمينو نرب تقبله وكافر كحيدو ني شرك دعته مالتي إزيهم كلتا زيهم سلاد قالت لنا رب حجي اتدنبناتهم دعال بلو كلتيهم كاكبر هالنايو بمن جميرو حجي انت الدليل لهم قالوا ربنا تم كفار إنا أعتدنا مالت الدالينا مالتي نمان أنت ربي للكافرين أتم كفارو انت أخذ دالي خلو من تربي قويتا سلاسل سنسلتات دي السحاب لا دي السر لا أبكسادهم تأثيرهم إيدهم أبقى تجبتا أبريسيو خاني جهنم حامية كمت أن لعل تقاتلت زيل كده يفلت درجانات حرارة تقاتل كل جزية عند قاتلت أتي إساتنا دابر تعد خيل جهنم أدالي اللهم الله إذي قبلنا خلو أبكال سورة خان ترينا أب سورة غافر
ربي كم ددال ولهم إذا نجر زخاء قليسو كم تربي دبلو إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون أبزخ فادون مستعصر أغلال بسنسلتات كا يسحبوا ما بيه ما أنت قويت ربي خدوا في الحميم ثم في النار يسجرون سرقان أب جهنم حميم أب نار جهنم كقاصليهم كم مقاصل خونيهم ساتو يعني يقاصلوا مقاصل خا قبرنا تاع جهنم كحبتا كم تربدوا بلو وقودها الناس والحجارة كم أوني ربي بسورة الإسراء مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا اتمع لبناتهم اتمع قبناتهم اتمعتهم دعت ولوبوتا كنتايو جهنم تم كفر اتناتا وعي كتحت مسجمر كله زدناهم سعيرا أكاتلنا لهم كأمسيلنا الإسناد رب اندحد أكاتل انت أختكو سنسلتات معروفة فلوتي كلها نفلطه بحث قوي يأسروا بقى أبكسادهم إيدهم أوبزيها نزي سنسلتات زي ربي كقلت أخلو كالسورة اتمن وحو خندي سورة الحق قال يسألنا ربي ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه سنسلت بقى فؤاتا بمغجو توصلوا أو أتوا كاب حوتا سرحت اتي ناتا من وحا 70 ذراع ذراع مالت زي امتنا ايد مالتي 7 كندي مترو مالتي حواتي دين فلطونا زكوداي زي كاب 30 مترو نلعلي كسا 35 نبي صح وي 38 مترو سنسلت بأفكا أتيو كاب حوي تقاصله بمغمج خالص نمنتاي سله زكفر حدا سوى الدسم بزي سنسلت زي يأسر بزي سنسلت زي الصحابة بجهنم لكن حتى اسكخنا حتىكم أحوات ولا بصحف ملسو ويبقال تزاربو نمنتاي رب دا أسرو من اللهم اللي سألنا دخل أحوات نمنتاي نزوم كفار ربي يأسرو أب جهنم بحاث أوين سلسلت كاب كسادهم جمير كاكسا تحت أقرو نمنتاي أسرو انتاي مثلكم أحوات إلهم علماء اتم إسار دقلي يبزو الدنيا حدا سبو دسم نمنتايو كي هادمي أب يوم القيامة جن أب يوم القيامة جن مهدام دبهال يلن كي هادم يلكونا رب دا أسرو دلو أي كإليني خهادم كابتا جهنم انتاي داني زيادة مساقي خونوم زيادة إهانة وكأني متحات وإذلال كتحتو من ربي كبهدلو من اتي سنسلتات أب كسادك إيد كامسؤون دحرتا آسيرو بتريرا تأساسرا مليسو خاني كال أغلال غيرو ربي سنسلت دلو مسحبي أب سعير جهنم أو الصحابو خلو السود ما كان متأن اللي على الدكاصل
اتحرارا ويكات وعنا تزيل كده يقصر إذا نجرز السعير يصبح سلازي إذا تدالي اللهم الله نتوم لكفروا عن طويلنا نيرنا اتمال أختم مسمى كبر بهداية مسمى اتهزبنا بكل تتمغيلو شاكر وكفور حجي نايتهم كفور وينايتهم كفار قليت لنا ربي أبقى يغطر البعضي أبقى يغطر حمو الشيخ أنا بك أطيب نبتم مؤمنين اتهم دا آمنوا ني ما الأختر بهداية تقبلوا ني أنبياء زا آمنوا انتهي تصبى يوم الله ربي إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا حجي انت دا أرئيها بالنايو بزعبا منتاي يقلص الله ربي بزعبا مؤمنين انت عينت الشاكرين دحري نايتم كفار انت كم درخبو مسفالته نايتم كفار بزح يقلصن تا جهنم قرب طرح قليصلنا نايتم مؤمنين قال انت ايدي صبيهم دلو اسفيحو قليصو ربي نمنتاي مو ما انتي كنهنطونا بقى ما انتي كن قينا بقى ما انتي كاب جهنم كن رحاطرح إن الأبرار يشربون اتهم أبرار اتهم طائعين اتهم الصادقين أعمال البر أعمال الخير ما يسرح سنة يقبرون يصرحوا نبرو كسوتيو من كأس كاب كوبايا كسوتيو انت ام كسوتيو من كأس تحواوست ات مستناتا بس مس كافور تحواوسي كافور أبز الدنيا زي دلو زحلي خوم كل كزي ولا تلاجة خيط خيو أبريسيو خاج أنو خاني كمت أن على دس دبل أبز الدنيا نزا خمر زي أحد السبعة اللو بكافور يحو الصلاة نايز الدنيا كافر مالتي نمنتاي تلك كل التنقر من تخبط صحو قداماي نقر كأنا نايزا خمر نايزا الدنيا حماقي كريهي حماق أنا إدلوا إتي طعمنا تخاني صلوئيو كم متأنا لعلي حبرا أخوان دفوت يكونان إذن سلسة نقر زيان حبري مغارات كأنا حماق دخانت خمر نايزا الدنيا زيئة ناي آخرة كابز نقر زي حنتيئة من خياطو كافور ربي نسب جنة دفوت أرو وأغيرس له دحوا وسا دحريو زيادة حق جميرو مع أنه ناي كفارة بحانتا آيات راح يتزاريبو لكن نتو مؤمنين انتهى الدليل اللو مالو انتهى له ربي أنكو شدشته عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا زوم بربي دا آمنوا اتوم هداية تقبلوا بأنبياء نهنا إميلهم تقبلوا ومديك حدوهم انتهي قبر لهم ربي عيني ويدما علا تفلفل اتوم عباد الله كابعة يسوتيو كافور يفجرونها تفجيرا تفجيرا بز الدنيا خم نفلطو زي بومبوتات قال ما لقير كم تقاسي لكن من تاي رب خمزيلو الله تعالى نزم عباد الله عينا كم دلا يوم كنترول يقبروا لا نخد فلفل ناب دلا يوم يقع زوا بلا سو رب لهبهم كسا على عدد السقالو مسؤم تخيل ذا علازي عبد الله يوم هوان عبد الله يوم بوتا نعا حيزهم يسحبوا عبد الله يوم عمتوا كم تدلا يوم
تفجير مالتك إنبع عيني مفلفال مالتي كم تربي لقال صوب زعبا تفجير انتهي معنوهم انت قلت لنا بسورة الإسراء رب انتهيلو وقالوا لن نؤمن لك وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا نبينا محمد انتهي لهم هم كفار قريش احنا نأمن بقى كسع علا فل تفل كابزا مريزي أتمسكنا أب صحراء نيمك سلازي كم أونا بسورة الكهف رب انتايلو وفجرنا خلالهما نهرا بزعبة سورة الكهف مالتي سلازي عبد الله يموصدوا كم تبزحات علماء تقولوا كم دلا يوم يقبروا تعينون عبد الله يموان يفلفلوا سلازي الله تعالى عبد الله يموصدوا إذا حجي الدليل لهم كقالس كله والدسب بزي إيمان زت راح زي رخيبهم كم زي حاد خلتي دلو دبلو كالات هيمانوت مالتيو إما نمبر كلا يدليك كان يدبلو له تقبلوا نمبر حمت سراح يدليك كانيو دحين كأخا خبزي ذنبي ويحاتيات يبلوها رب قاليسو إيمان غيرهم مع أنبياء تقبلهم هدانا رب حراي لهم وسيدهم سوغا يبولون انتي دا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا قطر الشوعات إذن سرح فتسيمهم يوم زياتهم زم مؤمنين زيهم انتي ام سرح فتسيمهم اتنى أبرار مسقالة سيه انتي تصبى يوم اللو باتن رب تخطلوا اتسرحتهم كأحجي يقلت لنا له يوفون بالنذر إذن أبرار ديهم أبز الدنيا نذور تقبروا بنفسهم مبسعة لأتوه طاعة لله رب دي كتب لهم أب قبري يوعلوه نذر مالت كمايو حج من البات حدث بنت هيبل اندحر ربي طعناي مليس اللي أنا 100 شح كسدغي يبلك وي مسجد كندغي إذا انت هيتصوح مشروط مستطعنه مالتيو زي فتوى يكونن كم وقت تكبر كما تصنع حديث لكن اندحر غير كاخي أنا أنت ربي طعناي اندحر مليس كالي نعمر خيدي وين حج خيدي كاتك بصحتي إذا ربي فرض الكان حج فريدوا إنه كله مسلمين لكن إذا خل أي حج وصالتي بعلها أخان نفسها أب واجب أتخايا أب فرض ودي أتخايا سلازي باتي نذر رأتو أب قبري دوعلو ربي ينقدم الله مدحهم على الوفاء بالنذر سلازي ربي خبنا أدم اتوفاء بالنذر واجبكم مخانكم فلطان لكن اسخا اتي نذر مئتو فتوى يكونن كم الرسول صلى الله عليه وسلم دبلوه إنما يستخرج به من البخيل حدا سب ود سب نذر كأتخلقه كابتي بخيل دخانه طماع دخانه بقاء دخانه دي يوصي كاو موصي غير وربي سلازي بستخاء متن بداي بو اختو صالك إلوم إمام مالك رضي الله تعالى عنه وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من نذر أن يطيع الله
فليطعه ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصيه رواه البخاري. إلوم الرسول صلى الله عليه وسلم حدا سب ود سب نذر اندحر آتيو نرب خمئزوزو رب تفتوى سرح يفتصمو. حدا سب ود سب اندحر نذر غيروني معسيا قداي من البات حدا سب ود سب يبل أنا كابزيا قداي زيا توسئ مئتي ترمز مستخصتي إذا معسيا فلازي أي تفتصمو. لكن أنا خبزة قداي زيا تصوى زيا اندحر وسئ شيح مساكين كخدني كداونتي ويكبلعي ويكستيئ فتصمو. زيلو منا الرسول صلى الله عليه وسلم. إذا حديث البخاري الله مالتي. طيب إذن يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. أبترئس النذر مفصمو كاب رب خافرو كابنا يوم القيامة اتمعالتتي صببان چنقن دلوو ناي بحق دعبلل بكل بوتا كاو فرهو. إذا معلت الزخاء تمعلتي كوننكم خوينو انتاي دقا اتي أهوال دركبو وحما معلت اندنا وعلنا بلكا حما معلتي هلان انتاي دقا حما كونغات دركبو معلتي بإيدكا يخون وبقدر الله جل جلاله يخون. كم تربد بلو اب سورة المزمل فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا. كم يقولكم كدو حين توم حث أنا عبد الشيء يقول له معلتي توموني لربي بسورة البقرة واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. كابت جهنم كابت مصاعتنا يا ربي أكالا خالق وبرو اتمعالتنا برب تملسوا. إذن ويخافون يوما كان شره مستطيرا. إذا خلوا ثلاثة صراحات ربي أسرحوا الأحليفوا تم مؤمنين سوء بلد انتهي مري سوء بقطر شمون تخائق تصلنا له. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. ربي قبل يوم القيامة يفرحوكم مخانوم مسجالات كما يجيرهم مكالا خلق قبرو كابتنا فرحات معالتي نفسهم كدحونو يسعروا خاء يقل تصلنا له. يتي نذر واجب يقبرو أبرسيو خاء مندوب ترب واجب مالت تربي صلاة زكاة صوم كله ده أزوزهم يفصمو. أبرسيو خاء مندوب اللي هو النذر يقبرو. سلازي عرفتي يبلو من أبزار الدنيا زيها نا أخيرا نخصرحو. زياتهم مؤمنين زيهم اتي أكالاتهم كريمين طبعناتهم كابكوني وفاء كابهالوهم كم أون لبهم كا تفرح عبنا يوم القيامة دي صبا يوم دلو. سلازي زياتهم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. اتمقبت اندافتوا وخلوا ويطعمون الطعام على حبه اندافتوا وخلوا تمقبي انداتمني وخلوا انداد وخلوا نفسهم كالكلام نتم مساكينهم. نتم أيتام يبوا نتم أسرات يهبوا مسكين اندحر لا تباهيلو ات مسكين ات فقير ناكلتهم بتغلى لغالي
وفقير اندحر تذكروا دخا مالتي اتمسكن فقير كلتيو اندحر جن كلتين اب حادة سنتنس مزيان وياب حادة جملة اندحر مزيان نناتن معوان معنى اللغة كم تدبلوا علماء اتفقير زيادة كم مسكين دخفئي لهم مخنياتو تمسكين قال نقر كل وخيل كم تربي تذكروا اب سورة الكهف أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر إذي مساكين الوام ربي جلبة اللطم سفينة اللطم لكن مساكين تصويعوهم كابا يمدبلعو عسى قفيفهم لكن مع ذلك مساكين الوام نمن تايمو يصرحوا لا خلوا زياتهم لكن نتي نابرأهم تأكل نتي أجدا سدخون بهوتهم ددليوم كتمصالو ማለት ይخيل أما تدخا ጨሪሱ ደይብሎ ማለት ፈጽም الفقير فما عنده شيء قال لو دما يعكسو مالتي السخ انتايو اتمسكين زيادة ديبلو اتفقير قرب دلوغن اخل ديبلو مالتي يبلو كمتي أدلناتهم كأن سمتايلهم تيوم ناي سورة الكهف تيوم فأما المساكين يعني سفينة نيراتهم إلو ربي أما زي فقير قالنا قرد يقول لي خبلا أبزا آيا زي أخا بسورة البلد انتايلنا أو مسكينا ذا متربة إذن تمسكين قالنا قرس لدي يقول له تحامد راح يدحس أبقى تلاقيبو محير تمير قالنا قرس لدي يقول له سلزي اتمسكين كا كابت فقير وبرتع دي ترى تصقم يدلو ويلهم علماء مالتي زخون خوينو زيهم مؤمنين زيهم نزمك بزي انداد ليوم كله اندا تمنيو خلو اندا فتوو خلو نعاتهم يبوهم نتهم فقراء نتهم مساكين نتهم ايتام نتهم أسرات ودسب دحر أسير كايو حدثب ناي قدنيو صبوك تقبر له ولا كافر تخاني مخنياتو أبقى زي رسول صلى الله عليه وسلم من يمدو أسر ميرا تم كفار ومع ذلك تم صحابة يبلعوا ميرا كمتي الرسول صلى الله عليه وسلم دا أززهم أبناء بدري صحابة نتهم كفار قريش مس أسروهم صبوا غيركم حازوهم أبلعوهم أستيوهم يلو أزديز الرسول صلى الله عليه وسلم ننفسهم قديفهم نعاتهم صحابة كم تربي زبالة مالتي بسورة البقرة انتايلو ربي وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب إذن زيوم عين الزيوم اندافتوا وخلون زيوم وبوهم كم أوني لربي بسورة آل عمران لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون تبرد بهالكويت هون يخون كسع تهبوا كابتت فوتوو بلعي كابتت فوتوو جنزب كابتت فوتوو خدان نتهم لخطر كسع تبوامكو نايب حكي أبري أب لعلي إيمان يبتصحكمون كم تدبر الرسول صلى الله عليه وسلم خير الصدقة جهد المقل كم أون إلو ربي بسورة الحاشر ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة نفسهم قديفهم نعاتهم يبوهم نتهم مساكين
ነቶም ኣይታም ነቶም أسرات ولا እኳ ነብሶም ንዕኡ ትደሊ ትኾነት ጠምዮም ተሃለው ንዓኣቶም ቅድም እዩ كم تدبلوا الرسول صلى الله عليه وسلم بصحيح بخاري أفضل الصدقة تدبلت صدقة كنت إلهم أن تصدق وأنت صحيح شحيح تأمل الغنى وتخشى الفقر سخا مستعناخا ندابغا كايو خلقا كتوصو دي تدلي كتهبتم تدلي لخا كاب دخلنا تفرح لخا أبزا ساعة زئة تصدقا تدبلت الصدقة أبزا كنت زئة تصدقا تدبلت صدقة ندافة خايوت جنزب ندات قدس كالو تانبسخا يدليها خلو كاوت تصدق نمنتا أنت ربي كم زجيرهم يقبروا له إلنا خينا حد وحنقولنا حتى خيمة سمنت خا رب بعلو ملي سلنا ممكن نمنتا كم زد قبروا له زمو أبقى تشعت انتايلو ربي إنما نطعمكم لوجه الله نحناكو نبكم دلنا نبلعكم نستيكم نخدنكم دلنا نحجزكم دلنا رضانا يرب سلدلنا لا نريد منكم جزاء ولا شكورا كبخاتكم للطبيعة نقر حمد نقر يلا إدنا اختمل صلنا ولا بقالكم وين شكرا كتبلونا نتصبيكم إنما نطعمكم لوجه الله نربط راح دلينا رضا ناتو كابت ثواب ناتو جنة خطونا مئنتي نمبر كلا عيدرنا لا نريد منكم جزاء ولا شكورا كابخاتكم إدنا تصبوا دقبرنا لكم كتملصلنا يكونا نتصبت لنا كتمسجوننا ونين دلنينا انتايدا أني الزخول لزي هدية يخون ويقال نقر كتبونا عين دلنينا ولا خدمة كتحجزنا كبيرات كان عخشك كامل كهتولنا يكوننا نقبر دلنا ويابز خبص أحل كازخ تولنا انتايدا ريضانا يربينا دلنا زي بأكلاوي مسكان كخوون كله ولا بملحسكم ون شكرا كتبوا لنا إن دلنا سلازي اتهم سلف الصالح رضوان الله تعالى عليهم من أهل الورع يمنيرهم كم متأن العلي دوخوانا يخون تصبوا دقبروا لسب كاوفت يوم دوخوانا نقرأ يقبول نخنياتهم مونا يتأيدهم تملسهم كي تخوني فارهو أجرم كبرب بخوة دلهم أيدولين إذن كبرب بدلينا حسبنا هنا كبخاتهم مسقالة عين دلينا إلهم مسقالة أزخلوا تقبروا ودلو سرح تحريقون تايلو ربي بكتر عسرته إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا احنا كو نفره دلنا معال تخمس كلمة ربي تطو إلنا إذا قصيا صلولو تمسللو صوغلو ونويح دخونا معالتي تحزن اللو خمسيو كابز معالت فريحنا إنا نهب دلنا إلو نمنتاي مو نتم محسنين سلد هابوهم رضا الله دا اليوم إنما نطعمكم لوجه الله اليوم زي تقدم يدليو اتخال عيد دليو خنتايو كاب يوم القيامة فريق إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا كاب تمعالتتي فريحنا اتكون تتاود اللو سقاي زيل كادي ودا أو أدلو صعبان چنكن اب تمعالتتي كاوينا اندحن دلينا كم عائشة بنت أبي بكر الصديقة الطاهرة العفيفة زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم انتهيلاتنا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتعوذ
من ضيق المقام يوم القيامة. رسول صلى الله عليه وسلم أعوذ بالله كم سببانا معلتي يوم القيامة لهم دعاء يقولون. سلازي نمنت آيات نقرنا دلا صباح نقوه ما أنتي إذن قرزي تمتصخم مخان صبيب معلتي كنك دلو معلتي نويح معلتي قث صوة قلو صلولو تمثللو كمتص سلادخونه كاو كندحني لنا إتو معلتتي منوحو إزيلكا كقصر عكارن لكن بحنقلنا من تقاربلنا ربك أبصورة المعارج نجيرنا كم تربد بلو في يوم كان مقداره في يوم كان مقداره 50,000 سنة. تايلو ربي تمع التحادنا يوم القيامة كو كند 50 عامت نايزا الدنيا زي آيو 50 عامت حنت معلتي مقدارنا 50 عامت انت يكون تاتي خاطرك. أسأل الله العفو والسلامة كسلمنا إذن قرزي مسبولو الساتهم رب خاني اتعس بدهبهم أبقى قصر عسرت حدا قال يسألنا كم تدبولو ربي فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. الله نايتم أبرار كندي طاعات كم تقبروا نرب رضا دليهم كاب يوم القيامة فريهم تمعلتتي انت كم دبهم دلوخا ربي يقلت لنا هالي قدامي نجر حافظوهم ربي أدحينوهم ربي كابت أهوالنا يوم القيامة كم يجر كازي فليتك فوقاهم الله شر ذلك ربي كابت معلتتي أدحينوهم اتخلقي كنت امدليون يرو رضا الله تعالى رب رضي اللهم بتدسرحوه بقو خاني انتي ربي هبوهم بتسببتي ناي رب رضا دلي ودلو نظرة قصم ولا هبل ناي طعمي ناي راحة ندرة وجوه وسرورا في القلب ولقاهم نظرة وسرورا أي ربي هبوهم ملكعم زيلكا ناي طعمي ناي نعمة أب قصم تريئو أب قلبهم كي حق سنة دستان تريئ مخنياتو إتم أبرار خالصا لله لهم سلد إذ ربك عزيز جهنا زيهبوهم فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. أمان هبوهم كبتر فرهو محلتي كم أخاني أبقصهم نعمة أبلبهم دستا هبوهم الزخل الذي إتي حماق اللاقي سلم شرنا يوم القيامة إتي حسن الجمال أبقصهم كم أون دستان حقوسن أبلبهم هبوهم كم تربد بلو أبكال السورة وجوه يومئذ ناظرة مع التخميصي أب يوم القيامة تقص ولا لا تبلو لهم يحر نعمة كم أوني له ربي أبكال السورة وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة معلتتي زاقص تبرهلو محير حقوس ازيل كده يصوع كمسمس اندابلت اندا سحاقت كابتد صبايا دلو بالسرات ناجنا مصراعي زينة مؤمنين تدالي اللهم دلو كم أوني لربي أبكال السورة تعرف في وجوههم نظرة النعيم أبتقصهم نعيم
كم تدبلته عائشة رضي الله تعالى عنها دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم مسرورا تبرق أصارير وجهه. رسول صلى الله عليه وسلم حدا معلتاتني حقوسن دستون كوينو اتي حقوسن دستان أبقصو كم زبرقي برا محير مبرو أبزخاء دحري انتايلو ربي زخل زي الداري اللهم سقلسه وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. زيادة رب دما نعاتهم بتسبب صبري دقبروا أب جنة تيوم حرير كدينوم انت عن الصبري أنقيرو الزخول زي جنة وحريرا ربي أب جنة تيوم بتصبروا كم أدماني انت عينت قزاو التمسفحون مكفوحون اتنابرا مدساتون كداونتي حرير دخوني ربي أفكدر لهم أبز الدنيا زيقن حرير دك تبعتيو كل كليو نمن تايمو أبز الدنيا زخلو سلا دقدفو ننفسهم سلا أتصبيبهم حيزهم ما سلا دنوبورو أب حرام كي ودكو نمساكن ندخطات كحقزو نأيتام نأسرات كدحنو أب مقابل ناتو أنصار ناتو انتهبو ساعة الآخرة صفحاتنا يزيل كده يتصوع جنة عرضها السماوات والأرض تعرضناتا صفحاتنا سماين مرية دخانت جنة كم أد أمثلة يبوه كم الرسول صلى الله عليه وسلم نقولنا الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر أبزار الدنيا دي أكو تمؤمن أما أسرت خمدور له يدنبر لمن تايمو زي حراميا أي بلعاني زي حراميا أي ستياني زي حراميا أي وسطاني زي الظلمية أي تتصماني زي غيبة ملحسية أسرعي زي كل أكلاتهم كل حنوة نفسهم كله يخل كلوا الدنيا سجن المؤمن تكافر كي حرام أيبل حلال أيبل حماق أيبل صبغ أيبل جنة نعو مخنياتو حساب للصبيو حنتي حساب سلدي قبرو دلو كمتي دم حالفنا الإمام مسلم بصحيح مسلم رحمة الله تعالى عليه. انتي فوائد ناي نفسنا خن الدبان تاين دلي كابس كودا كل أعمال بر كتفتصم كم تلكا كابت تذكروا رب بزنتايو الوفاء بالنذور وكاب رب مفرح مقبي مبلع ندخاتات الزخول خاني مع الإخلاص من القلب رب خردي الكالكا كم أخاني حدث بود سب اندحر دقا بعلو تنبسو أب نذر أو دي قوة وفاء كقبر كم دلو خفص ومخم دلو إذن نقرزي ربي كم ذي قالت سألنا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما واسيرا. الزخول لذي كل طاعتات تفعل لي عينت ربي قال يسوه السخو عن التعظيم لأمر الله تعالى نرب خرج اللهم تدعزر زخف الصمو كم أون شفقة نخلق دك إصابات أبسقم دلو نخد حنوم ربي زخل لزق علي سألنا اتوفى بالنظر وهو أضعف الواجبات من تايمو فإن العبد هو الذي أوجبه على نفسه بالتزامه إياه سلازي كتنقغ له وتود سب اتواجب
دقبروا النفس رب دي أززو أب قبل خوعلو أب تدبولو قال كفتصم كسعر اللو إذا تعادل فتصم دما من باب أولى إتي رب دي أززو فروض كفتصم إذا نقرزي ربي كم تلقى لسألنا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا إذا نقرزي لفتصم وكو كابت معلتنا يوم القيامة فريهم كم تربي دبلو أبكال سورة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار يفرحوا مع ربي إذا لبزي أتقامات أطللو عيني تتحوى وصلوا كم أوني له ربي اتيهم مؤمنين دخنوا غيدا ناي رب دليو رب مديحوهم ربي نئدوهم انتايلو تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا طب مؤمنين ريهم راكعين ساجد انت ربي فضلنا يا ربي جنة رضانا يا ربي دليو سلازي نايقدني حدا سب ود سب كسرح له نحنا إذا حدا خلت دبلوه جيجا ناي ربي إيمان دي فلطو مقام ناي ربي دي فلطو انتا يبلو نحنا نربي جنو ديلنا عين جزءه ولا جهنم فرحنا عين جزءه عين ملخه عين عبده يبلو سبحان الله اسخاتكم دخم كاب رسولنا لعلكم ويكاب صحابان لعلي رب بلنا له بزعبا صحابة يبتغون يدليو فضلا من الله ورضوانا جنانا يا رب دا اليوم رب اخرادي اللهم دا اليوم كم أتم للعلي دخم سخاتكم أبزخ أنتايلو ربي إن الأبرار يشربون من كاس كان مزاجها كافورا إلى أن قال يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا حدا سود سب فضل نايردي نايرب دليو كابت عذاب نايرب خدحن دليو ناب جنة نايرب خاطو رضوان نايربي دحريو خان رب خري بعينو ددليه زخلو زي نعيم نخركب ناي قدنيو ندا فرهي تسفان دا قبر نقبي كجزاء كابت تقبرو نبورو صراحات زخلو نمساكين نبلع زخلو ني ايتام مكن خان كم اون ناتي ام اسرات مقبي يخون كداون تمهاب زخلو سناي قبرزي نربي قرادي اللوم يلوم ولا كوا نبصوم تدليوم نيران تخونت من نبصوم قديفهم نتدليو دلو يهبو نيرام سبحانه وتعالى أبز قرآن سيراناتهم ذكر لنا سلازي إخلاص كنتنك قال لنا طالب بخان من لا تسر إنما نطعمكم لوجه الله كريئوا لي كسمعوا لي كذكروا لي كابت ذكر النجر خير دا سرحوا لومي مصيبة مسئنا دلو نزي العلوم እቲ إخلاص ክገብርሉ ድግብኦም በዚ ኣገይሮም ስኢሎም ፍቆላ ሰሳል ሚድያ ይህርብዎ ሰደቃ እንዳሃበ ከሎ ዑምራ እንዳኸደ ከሎ ወላ ነዲኡ እንዳሓገዘ ከሎ ያ ረብ ንመን ኢኻ ትነግር ደሊኻ الله جل جلاله لا تخفى عليه خافية كل سرح تخاري الله ربي نمنتا أخات عبادك بتلفونات بكاميرات غيرك تفرصو دلنخ عمران من الكخيدك حج من الكخيدك ندي خان نبو خان من الكتشتم كايو سكري لك أبو اندزي بارن دي خبلخا ويس رب خرادي الخاديرك سلازي كابزو نكرزي كندحن كنصعر لنا كم ترسول صلى الله عليه وسلم قاعد خبرنا من أتى إليكم معروفا فكافئوه
حدا سب ود سب صبو تغيرلكم إدو هابوه فإن لم تجدوا انت دا دايبلكم كيلت يبلكم إدو ختملسلو فادعوا له دعاء كبر لظهر الخير حتى تعلموا أنكم قد كافأتموه كسع كنديت دهابكم لأكل إيدو مليسو لكم بالدعاء تكفر. وعائشة رضي الله تعالى عنها حجز سدد نيرا هدية نبسبات نتدل أخذ تصب انتاي تبلو مسحب كايوم سأني الكاسمة انتاي يبلو انتاي دعوة يقبروا لنا حتى ندعو لهم بمثل ما دعوا ما انت تأجرها خيط قدلا بتا دعاء تقبروا له انتاي تبل عند حرصهم جزاهم الله جزاها الله خير عائشة عند حيلهم رضي الله تعالى عنها استاذ ما جزاهم الله خير تقبلوا هذه فلذا جزاها الله خير دولوا السخاء بجزاء سلد مرستها حبايب كوينهم حنت كوينهم لكن السبب من تاي مريضاتهم بتد حجزتهم بتد وصاتهم كابعتهم حتى دعاء تصبينا بلد سبحان الله حجي كابزنتين النهار نحد سب حجز يبكى دعاء قبر الله تدليو بعلو برلكا ربي جل جلاله ريني سمعنا الله انتهي بكى تدعاء قبر الليل كايو مقابل تهبال لخا مالتي أبكن دزي أزي أقبر الليل تبلا صباح نقول ربو سيدك أها دعاء غير الكا أخي تتنقق حفتي كابز نقر زخند حركة سعلا ربي إذا نقر زمسفايس قمون تايلو وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا بذي صبر تقبروا أبت عبادة نخفزهم طاعة نخقبروا كم معسيان نخرحكم ننبصهم كابتي بزح طيبات فتو نقر كالكيلوم ومساكن دحقزوا إذا نقر زي ربي هيبوهم نحن ندعو الله تعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى كابزم سرحت زيهم كقبرنا كابزم زنقر زد قبرنا وبرخ قبرنا كابتي دفرهو فرهنا كاب يوم القيامة كدحننا نرب خاني أبت معالتتي كابتم كافرين أرحقو نبتم مؤمنين كحوسنا مخنياتنا كافرين تاريخهم وحنت آيات ذكيرو دايت صبا أي مؤمنين كندي آيات دركات شعات آيات ويشمونت آيات بزعبة ناي مؤمن راحة الزارب حتى آيات كن إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا سلزي ربي كم زخبلي ثم علماء انتايلهم جهنم تدالي على قبضة أوانسيها ربي أعتدنا أدالينا خبلت جهنم تفتيرها تصبلنا بسلسلتنا تاديو بتمأسرنا يكساد ديو بكل نجر مخلوق هذا مخنياتو أعتدنا مالت أدالينا لا يحلف كدايات الزارد لا ماضي ويباس تصوح إذا كل زي تقلص الله لتم كفار سلاسل وأغلال وصعيب كمون كحد حاخلت علماء انتايلهم إذا نقرزن الكافرين كابكوني لتم مؤمنين ولا بتحمى لصرح وصرحتها بز الدنيا معسية جهنم تأتوا سلاسل أغلال يبلومن مخنياتو مجرشو ربي بشفعة ويبت مقطعتهم وسيدهم برحمته كوتو أمثلة لخوني إتهم كافرين أبت سلسلة أبت أغلال أو خبر فوميو إلهم علماء أمسيهم مالتي كم أون القرآن إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا إلى رب بزا سورة زيها أبكى الآيات كمان بزح كأس ذكروا كل جزء كأس ذكر كله مستي أو وشتا دلوها مالتي أبكونكو عرب أبتم جمرتا قرآن وردلو إزيئتي معروف نيرو كأس تلك مستلوها وشتا طبعا حد خلتي زيهم ديفلتو
ናይ ጀናን ናይ ጀሃነም እንታይ ብልኹም እንታይ ደኣሉ እዚ ኣንስቲ በልዒ መስተ ሳብ ጀና እንታይ ደኣ ደሊኻ ረቢ በቲ ዝገበርካዮ ስራሕ ፅቡቕ እዚ ኩሉ ነገር ዝበካ ጥምየት ጠሚኻ ይኮንካን ትበልዕ ፀሚእካ ይኮንካን ትሰቲ ተልኣ ተመቱዕ ተለذذ ተጓል ኣንስተይትን ከምኡ ስለዚ ንሕና እቲ ነገር ረቢ ዳልየልና ዘሎ ንኽንምታዕ በዚ ብዚ ዱንያ እዚ ንሰርሖ ነበረ ስራሕ ብኸምኡ እዩ ኣብ ዮም ልቅያማ እቲ ኣጅርናቱ ይኹን ወይ እቲ ዓስብናቱ ወይ ከዓ እቲ መቕፃዕትናቱ ክወስድ ማለት እዩ ስለዚ ረቢ ካብቶም صالحين لا يحزنهم الفزع الأكبر كمتي في سورة الأنبياء ذكروا كابهم كقبرنا كابتم ديفره تمعالت دي كقبرنا نربنا لمن اتمعالت تون اتمفراه اللي سلري كوني كم تربي قال صواب كال سورة يوم ترونها تذهل كل يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت سبيتي قلعة دربيات اللي تخيل تنسى كبدا كم حسقنا دا وردي قل يحدي تبلل نتقلعة أبز الدنيا زي وتتحلف للنبرة بيوم القيامة فتسيما ترسعه كم تربد بلو معالت تقليل يكونن يوم يجعل الولدان شيبا الله تعالى تمحز أنات سيبتا بأسومي وصبت أهوالنا يوم القيامة مصرعيو الله تعالى بفضله ومنه وكرمه نتم أولياءه مؤمنين دنبرو كبز معالت زي أماني بهم مالتي كم تربد بلو أبكى لسورة لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون كم هو أنتم مسلمين انتايبلو بجنة مساعته الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن ربنا مسكين كبتقوا حزن مدحيننا سلازي الزخور الذي نخد سرح كوفقك خلو ربي بحيل خاقوين وقيقوني انتاي دعاني بترب بتوفيق لها بكا هدايا بعلو ربي بكا مليسو خاني بتحان تسرح لسرح كيا أسفتا ربي بكا كم ترب دبولو من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون سبحان صبق صلاة الصالحين أبزا الدنيا زي كبان الحليم حسبي أخركب قبت معلت فرهانكا رب قد حنايو إن شاء الله ربي كبتهم نايت معلتتي لفره ربي أدحينو أبو جهنا نظرة وسرورة قبرلنا ربنا لمن أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.